السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن مادة هي من أهم مواد السيفل، يعني ممكن نقول هي أم السيفل، هي reinforced concrete. طبعا بالمادة هاي خلينا نعرف المادة بالأول. نحن ندرس فيها خصائص الكونكريت، ندرس فيها تصميم الكونكريت، تسليح الكونكريت، وين نحط الحديد يعني. وفي بعض الجامعات بيجمعوا هاي المادة مع مادة الثانية اللي بتدرس بالتفصيل خصائص الكونكريت والفريش تيستينج والسلام تيست وأشياء زي هاي كلها، فبصير عندها كونكريت 1 و 2 و 3. وبعض الجامعات لا، بخلوا مادة منفصلة اسمها Material Science أو Material of Civil Engineering، بدرسوا فيها هاي الاشياء. وماده كونكريت اللي هي تصميم بحت حسب من اي جامعه. فالمهم الكونكريت ناخذ فيها هاي الاثنين. نتعرف على كمان خصائص الكونكريت، فبنعرف ان الكونكريت جدا جدا قوي بالكompression اللي هو الضغط، اما بالتنشن فهو جدا ضعيف، حتى انه لا يعتبر ولا يعتمد عليه ابدا بالتنشن. في عندي حلقه على اليوتيوب اسمها Why Concrete is Weak in Tension، فيعني يا ريت تشوفوها عشان تتضح لكم الامور اكثر. ليش بدنا هاي الماده، ماده الكونكريت؟ كل شيء بالموقع، كل شيء بالكونستراكشن، بالديزاين، وين ما اشتغلت كمهندس مدني الكونكريت قدامك، فلازم تعرف على الاقل البيسكس. ليش بتسلح، كيف بتسلح، كيف وين نحط الحديد، شو خصائص هذا الكونكريت، شو التست اللي لازم نعمل للكونكريت، فهو مهم. طيب شو كمان ممكن نستعمل كونكريت، وين ممكن نستعمل؟ طيب ممكن نستعمل تصميم مثلا المولات والاشياء المعقده، لها كرايتيريا معينه. التصميم الفيلا والبنايات العاديه لها كرايتيريا معينه. لما ندخل بالاشياء المعقده اكثر مثل الدامز، السدود وهالاشياء، كمان لها كرايتيريا معينه. يعني امثله من المثال، اذا كان الفاونديشن جدا جدا كونجستد، الستيل فيه جدا كثيف الرينفورسمنت بالفاونديشن مثلا، فما بنقدر نستعمل الكونكريت العادي، لانه لما نيجي نصب الكونكريت ما حيدخل اصلا من كثر ما في ستيل، يعني ما في جاب ينزل الكونكريت تحت. فوقتها بنلجا لاحدى الحلول اللي هي SCC كونكريت، سيلف كومباكتد كونكريت، هو زي المي بس بيعطي خصائص القوه الكونكريت العاليه. فوقتها بنقدر نصب الفاونديشن بيست على هذا الكونكريت. هذا مثال بسيط توضيح. من الامثله اللي حاب اضربها امثله توضيحيه عن الكونكريت انه بيختلف استعماله، مثل بناء السدود الدامز. لما نيجي نبني السد ما فيك تستعمل الكونكريت العادي، تستعمل سبيشال تايب اوف كونكريت اسمه لو هيت اوف هايدريشن. شو ميزته؟ طبعا له كثير مزايا، بس الاشياء اللي انا بس بدي اعلق عليها هي انه هذا النوع من الكونكريت ما بيجمد بسرعه وبيطول. ليش؟ معناها اذا انا عم ببني سد وعم بصب الكونكريت من تحت بعدين عم بصب فوق، حيعطيني وقت انه تكون الصبه متكامله. اما اذا استعملت الكونكريت العادي فعادي تحت بارت اللي تحت من الدام يجمد، والبارت الثاني لسه اللي انا عم بصبه يعني يكون فريش. اي كريتد ا جوينت، صار عندي جوينت احنا بنسميها كولد جوينت. هاي الكولد جوينت تعمل لك مشاكل، وهي اصلا نقطه ضعف بالخرسانه او بالستراكشر هذا. اما من ناحيه السايت والتنفيذ فيعني معروف في كثير تيست بتتعلمها بهاي الماده، مثل السلام تيست، انك تقيس حراره الكونكريت، انك تعمل كيورينج، انك ترش الكونكريت بالمي بعد ما تخلص صبيه الكولومز مثلا او سلابه، عشان تضمن انه المي اللي جوا الكونكريت ما يطلع بسبب الحراره. فبتعمل شيء اسمه كيورينج، انك ترش مي على السلابات والكولومز. من الابلكيشنز البسيطه، انك اذا عرفت خصائص الكونكريت، مثلا اذا انت كنت طالب كونكريت على الموقع وتاخرت كثير الشاحنه لسبب من الظروف، انه لازم تمسك كيس سكر. طبعا اللي بيسوق الشاحنه اللي مع الكونكريت يكون معه كاس سكر، برميها جوا الكونكريت احتياطا، يعني اذا عن جد حيتاخر، لانه هذا السكر العادي اللي احنا بناكله بياخر الكونكريت انه يجمد. هاي من احدى الخصائص تاعت الكونكريت يعني كابلكيشن. في شيء دائما بتكرر كخطا بالموقع حابب انبه عليه، وجدا جدا جدا يكرر، الا وهو تسليح البالكونيز، تسليح البلكونه. البالكونيز دائما التسليح يكون يا جماعه من فوق، المين ستيل بيكون فوق لانه التنشن بيكون من فوق. اما الاخطاء اللي دائما بتشوفها وصارت احيانا قدامنا بالموقع وصارت بمواقع ثانيه، انه بتلاقي البالكوني فجاه توقع ويصير في عنا كولاب، لانه المهندسين يحطوا التسليح تحت. هاي احدى الاخطاء اللي موجوده لليوم بين المهندسين. كخلاصه يعني الكونكريت هي ماده تصميم، في ناس بيدرسوها ماده تصميم وخصائص كمان، بتصمم اي شيء له علاقه بالكونكريت، يعني اعمده، اراضي، اساسات، اراضي يعني سلابس وغيره. فالماده جدا دسمه، بس هي من اهم مواد الهندسه، ويعني لازم الطالب يطلع منها على الاقل فهم 80% من الماده، 90% من الماده، عشان يكون مهندس فعلا ناجح وشايف شو يعني فاهم شو بيشوف. هذا كان فيديو سريع بس عن الكونكريت، ما اعطينا حقه للكونكريت صراحه، بس ان شاء الله يكون يساعد الطلبه ويساعد الناس، يعطيهم فكره عن الماده اللي بده ياخذوها اللي هي اسمها كونكريت. يعطيكم العافيه.